مش مستوعب صاحبي، قال لي نص يتفرجوا فينا 120 واحد. قسما بالله العلي العظيم يا الولاد. السلام عليكم، الساعة شو الامور؟ السلام عليكم، السلام عليكم. خليني نحط هنا تشات، خلي جوادي يقرا معايا يا اخوي. لحظة، خلي والله العظيم خلي توا شافش نص ويتفرجوا فينا 100 قدام 127 واحد. شنو قلت له؟ خلي يتفرجوا فينا 127 واحد. ايه قلت له إيه حاجة اكيد على الاخر، معناتها الله مصلي عني بيه خويا. 4777 وال live مازال ما بداش، والله مصلي عني بيه. كيفاش تقراهم هذوما الكل؟ يا الله يا كريم. ويا خويا استناني نبدل لكم هكايا في بالي خير، خلينا اي هكايا خير. بطل العالم، بطل العالم، اي نعم يا امي. كلم الوالدة برحمة امك، نكلم امي برس امك دقيقة. كلم امي يا اخي في بالك، كلم امي يوسف، كلم امي appel vidéo بالله. لحظة سامحوني تشات برسمي ولدكم دقيقة. كلم الوالد اخي في بالك الحب، اصبر صاحبي اصبر. صاحبي بطل العالم في stream مش بيك الحب. لا بصلي عني بيه لحظة بركة بالله. الولاد الوالدة بدك تعرف بس. امي شوف بطل العالم بحذايا في ال live. اهلا. شوف بطل العالم invité بحذايا في ال live يا الوليدة. نورتنا بعد، نورتنا. عايشك عايشك نورتنا، ربي يخليك. بطل العالم، العالم العالم العالم. هاي bisous، bye bye. ايوه السلام عليكم اخويا. يا الله يا كريم، يا الله يا كريم. فما واحد كتب لك 120 déjà، ال 120 تحكي عليهم وانا مسكر ال live تلقى موجود. نعرف. هاي يا سيدي بحذنا جوادي احلى ملك رحومه، منور خويا، بطل العالم، بطل تونس، نورنا شرفنا، هز ال drapeau. شوف خلينا نحكيو توا رسمي. كان أخص نعرف ريت من الاول باش تحشم، هذه انا متاكد منها. وشدك ترك انا ساعات نقعد مثلا 5 6 7 ايام ما نحلش live، وكي نحل live كل درجين وربع ساعة الاولى نبدا مازلت شددني trac. عبارة اول مرة ده نحكي لك انسان عندي 4 سنين و50 سنين، معناتها انت هذه اول مرة في حياتك تطلع live. اول مرة donc معناتها اذا تحشم شنو هذا؟ باهي نفسر لك خويا. اعطيونا ضربه شات، اعطيونا ضربه spam، ضربه شات. لا اله الا الله محمد رسول الله. هذايا تسمع في بطل العالم يا قمة، يا قمة بطل العالم يسكت يقول يو ددا وذراره ددا. يا قمة راك في العالمية يا قمة، يا رسول الله يا رب. وين ريتها اول مرة؟ عنده هو بالرسمي عرضتك bye للعالمية يا قمة، للعالمية به. صار بكري كي قلت لي انت قمة قصدت على قمة مش على قوبه، انا قلت لك قوبه. قصدت على قمة. OK. لا اله الا الله محمد رسول الله. بالله خليني نفسر له خاطره اول مرة. به هذا التشات نجم، وهذا نحن توا اي واحد نجم نحرق عمانه نجم. صحيت والله العظيم، والله العظيم سؤال في بلاصته على الاخر، واول سؤال باش نساله له يا اخي تنجم تحرق عمان؟ faisable والله faisable. كان جنبي bateau faisable به ناحية ال bateau، اما ابعد نقطة في معناتها اقرب نقطة من تونس لايطاليا شنو هي؟ ما هو في الهواريه. هواريه كيكا من الهواريه حتى ظهر لي سيسيليا ولا سامبادوريا ولا لامبادوزا ولا واحدة منهم حسيب. نجم بنت تونس ايطاليا صعيب، شو اسمها سير تاع اسبانيا المغرب هذيك. تعرفش قداش من كيلومتر؟ والله ما نعرف برشا بالله، كيف فما شكون يعرف يقول لنا. صحيح بالله نحب انا نحسبها باش نشوف الجوادي كان توا نوصل وين نحطه في الهواريه. معنا وقت نكلمه نلقاه في ايطاليا الحب. والله قرش قسما بالله قرش. ليه بنعرف تاع اسبانيا في زي هكا يدي مطيشه بالله بعد يعني كل عاد انت بطلع على خويا وصاحبي الولاد برحمة الله. ايوه اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. سامي او جي يكمل في العرس. سامي صاحب يجينا مكسر، ظهر لي باش يلبسك ال médaille costume، ظهر لي يحب يعمل معاك الفازة، يعملها معاك سيادة الرئيس ربي يفضله. oui خلينا نحكي في الموضوع ياسر. ايوه الولاد يا اخي 72 كيلومتر، 72 كيلومتر ما بين اخر نقطة من تونس حتى لامبادوز. donc 72 كيلومتر انت حسب ما تعرف روحك خاطر تعرف ارقامه. donc 72 كيلومتر قداش تمشيهم؟ قداش تقعد؟ لحظة حسب رايك. خلينا نحسب رايح اعمل ساعتين اضربها في 10 ساعتين نهير نوصل 20 ساعة ومن توصل. قال لك 140 كيلومتر الاخر. يبي تونس ايطاليا 140 كيلومتر. 140 تحب لي نهارين في نص. 140 كيلومتر نهاري، معناتها انت من هنا لسوسه كان جاي بحر تمشي. تو ما تخممش اختي. انا قلت لك تاع اسمها اسبانيا المغرب ساهل. شنو اسبانيا المغرب؟ اسبانيا المغرب. من اسبانيا المغرب عمان. قريبه من اسبانيا المغرب. اكثر مسافة عمت فيها قداش؟ عمت 25. 25 كيلومتر قاعد تمشي من غير وقوف. من غير وقوف. اللهم صل على النبي خويا. لا ملا لا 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 اله الا الله محمد رسول الله. ايوه راني مازال بكري باش نبداو نسالوا باش نبداو. ChatGPT قال لك نجم. شنو ChatGPT قالوا نجم؟ قال نجم. باهي تراه باهي. هذا تشات، هذا live، هذا كيف هذا شنو تشوف العباد خاطر موقفين غادي pause احنا. اما هذا شنو تشوف العباد، هذا كيف هو نحن، وهذا تشات. عملنا pause يا ما عملناش pause ليه؟ ريت من الاخر. شنو تحب تقرا من هنا؟ تنجم تقرا من هنا. اوبي يا رسول الله لاباس لاباس. تحب تقرا من غاديك تقرا من غاديك تقرا من ما انا اقرب من هنا وانت من غاديك. donc وجوهنا واقفة. اي واقفة خاطر انا عامل pause باش ما تقعدش ال connexion ترزالك ما تعرف. فهمتك. هكا تتفرج العباد. bon باش نوريك ال qualité نتاعنا هكا احنا توا. حلو حلو على الاخر. ايوه السلام عليكم خويا سامي. وينو سامي؟ مازال في العرس صاحبي واو جاي شوية اخر ويجي. اما فما surprise زاد، فما surprise جاية بحذانا. ترى خلينا نشوفوا شكون باش يطلعها. فما surprise اخرى جاية بحذانا تو عرفت اللي هو جاي بحذانا. ها فما اللي سال عليه. فما اللي سال عليه donc باش يطلعوه الكل. لا مش نفر. شكون جاي بحذانا ترى؟ شكون جاي بحذانا ترى؟ شكون جاي بحذانا ترى؟ مش ياسين. مش ياسين. اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي. تو نسالك سؤال. قداش تعبت عليها؟ تعبت عليها برشا صاحبي. تعبت عليها برشا. قديه؟ هو يعرف. سنين صاحبي ولا سنين. bon سنين هاد تتعب برشا سنين باش يعني تتعدي ما نعرفش انا 5 6 سنين. هذه معناتها حلم بالطبيعة. هي تو c'est bon انت وصلت الحلم وحققت الهدف تاع انه c'est bon. تو لوين توصل؟ للي من بعده. للي من بعده اخي. هي للي من بعده شو معناتها؟ للي من بعده معناتها نفس النسخة نتاع هذه في النسخة الجاية. وفما الاولمبياد من بعد. خاطر ما نحبش نعمل compétition ولا زوز، نحب نعمل carrière. هذه اول ميدالية. هذه اول واحدة. اول ميدالية في ال Grand Bassin. هذه اول واحدة في ال Grand Bassin معناتها في ال événement ات تسمى الكبار. قداش تحب توصل تمس من واحدة؟ قد ما نجم. ال maximum possible. ال top عندنا في تونس هذه هو ملول. قداش ماسس من واحدة؟ أربعة هك. نحب نعمل في العشرة. 10 تعملهم ولا تعملهم؟ اقسم بالله تعملهم. هاي رفيق جاي بحذانا الاولى. طلعوها هكا هو. سكر ال live عزيز. سكر البرنامج. مانيش نتاع surprise ات بالرسمي، مانيش تاع surprise ات ومانيش نتاع هيا شوية suspense وشوية هكاك. عادي. ايوه والله طلعت اخي بس طلعوا رفيقه وجاي بحذانا. مشي بحذانا سامي. عندنا ركشه خويا live عالمي ما نعرفش حتى الوقتاش ويقطعوا الاولاد، ومن بعد ما يقطعوا الاولاد تو نحكيو في بقية ال live. ابارادي يا خويا بطل العالم. كان نقول لك اسال سؤال البطل العالم شنو ينجم يجي في ذهنك؟ خاطر انا وحدي تو عندي 44,000 سؤال. يعني ندرا تو قداش في الشات فما من سؤال. انا وحدي بالله خليني نسالك سؤال انا وحدي لحظة. يا ربي ان شاء الله ما ننساوش سؤال. اي تو برجولية تو احنا نعرفوا او عقليتنا بصفة عامة في تونس باش تمشي للرياضة تتجه الى الكورة، خليت تتجه الى ال hand، خليت تمشي لل boxe بعد ليه عاد اذا خليت وتبدا طويل عاد من هنا للرياضة. خليت basket سباحة. كيفاش تمشي سباحة؟ جات période مالولي ضارب ما في تونس. مالي المويوي شنو اسمه ذا؟ مالي الميوي اول مرة يظهر لي ذا تابعك مالي. ميرسي على subs معناتها واحد جا عطانا subs، معناتها جا واحد عطانا gift subs حاجة باهيه على الاخر على الاخر على الاخر. صح مالي احلى مالي خويا بالرسمي. لا يعني قلت لك كيفاش سباحة bro؟ période اسمه الملولي ضارب période مالي. استناني ساعة انا عامل حاطط 2005 donc بديت في 2009 2008 2009 2005. قداش من واحد عندي من عام 2005 لهنا؟ شوف قداش من واحد شقاه من عام 2005 صح باش نبداو واضحين. اللي من عام 2005 يكتب انا. لحظة برك. اسالوا على السياسة. انت 2006. انا قلت لك عندي 44 الف سؤال يا الحب، وانت تقول لي اسالوا. انت عندي 44 الف سؤال. احلى ماليو، ميرسي على ال subs. فما سؤال اي جاني، est-ce que الميداليه ذهب؟ نعرف عليها انا، normalement ذهب، فما pourcentage 50% ذهب، نتصور 50 60%. هذيك 50% ذهب. راني يخليك في الدار ونقطع. لا لا، فيها 50% ذهب. سي اسمه مارا بوبوفيتش، حاسيلو تبرع بها، تبرع بالذهب اللي فيها. هاو مرة رينا نتاع باري اللي عملوهم. تي لا عاد هذاك باري البرونز تقرقش. بالرسمي؟ والله البرونز تقرقش باريس. علاش السباحة يا ساعة؟ ملولي مضروب، قلت مضروب. ضرب. ضارب. ضارب وقتها في 2000. انت قد عمرك ملولي ضارب؟ احلى ماليه. عمري 4 سنين. ميرسي. 4 سنين ونص. ملولي ضارب وانت عمرك 4 سنين ونص. الوالد حط يرماني. الوالد سباح؟ ليه يا ولدي سباح لا شيء، juste تلقاه يتفرج وقتها. انا هذا شنو الوالد نتصور كان يعني. قاعد لابس عليه هناك يتفرج في التلفاز. قلت يتفرج مش في الملولي، يشوف في انجازات الملولي، كيفاش تونس كاملة فخورة بالملولي. يرى فيك انت 4 سنين ونص، قال هز هاي. هكا طيشت في المسبح. اهبط عوم. اهبط عوم. برشا برشا عملوا كيكة راه. انت باهي، انت est-ce que من الاول قبلتها؟ معناتها من اللي بديت من اربع لا سنين لا ونص؟ لا، من الاول كنت نبكي. ما جربتش كورة لا، ما جربتش، ما جربت حتى شيء. ما جربت حتى sport اخر؟ حتى sport اخر. نسالك سؤال. في ايامات ال collège نتاعك والمكتب كان فما انسان اخر à part انت يترينا natation؟ لا لا. يعني انت كنت في المكتب فانا مكتب. يمكن الوحيد. انت منين اصلك؟ انا كنت الساعة في العوين. في العوين. آه. في العوينة وقتها يمكن الوحيد اللي في المكتب تاعي نعمل natation كان. حومتك العوينه. حومه كاملة كان. تحية للعوينه اخويا الكل. به ليه لا، في المكتب كان انت natation ترينا. كان. ما تعرضتش للتنمر؟ ليه يزي على طبعا كان فما تيك توك هبطوه، كي تبدا كي تعمل صاحبك يعمل عركة وانت تعمل natation، كل يعمل هيك تعمل هيك. ساي ذاك ورس النبي محمد، نخرج انا وياه، قسما بالله نخرج انا يغزر لي، وياه يعمل اي هيك. عبد يغزر له ويجي العين في العين يقول له هكا. يسهل يبدا ريك معي في الكهرباء، نبداو نتحركوا في الشيخ، قسما بالله يبداو يعيطوا له يا احمد، يا صاحبي يا صاحبي يا صاحبي. جوادي مش من القروان السعودية، خليه لي. لا، لا، مش من القروان. مش من القروان. باهي، فما واحد بكري اي صحيح، اغرب situation صارت لك في المسبح؟ في ال piscine. ورغم اللي تجاوزت برشا مراحل ماني راجل، عمرك ما غرقت؟ انقذتش مرة واحد من الغرق؟ لا، صارت فازة مرة قدامي كهو، مرة في piscine رادس حاسيرو فما شكون مش غرق في compétition ويعوم بالسيف يعني هيك هو. غرق حاسيرو، ما نعرفش غرق ولا دخل بعض panique يا اخي. تحسي فما واحد في piscine يخدم غاديك، كل مرة يقول لي راهو maître nageur راهو موجود باش يعني كان غرق شكون باش يمنعه. باهي. نهارتها نهارت اللي غرق شكون جا ما فماش ريحته، مش موجود. نسألك سؤال، ال maître nageur ال formation بتاعه يكون متريني natation؟ ما نعرفش والله، ما نعرف، ما عندي حتى فكرة. يا سي Normalement. سعيد حط يا كرسي سعيد. يقعد بحذانا. يقعد يا سي سعيد. صاحب الجوادي الراس في الراس، تحية لخونا سعيد، جيب كرسي يقعد بحذانا، نقعد نعمل. علاش واقف خويا؟ تي انا تعبت في بلاصتك وانت واقف يا الهب. الكرسي جيب. هو حل واحد في ال portefeuille هذاك هو مش بداي كرسي. برشا برشا هكا هكا عندي اسئله، خاطر عمري في حياتي ما كنت نتصور انا انه انا باش نتحط مع بطل العالم ونبدا نسال فيه bro. هذه زعيم ما يعملهاش هذايا bro، عملتها العبد ولا لا؟ معناتها سبق تحكي bro، فهمت قصدي؟ فيش تحكي، فيش تحكي حاجة تاريخية وجايب لكم مخرج عالمي. تحية لخونا سعيد. خونا سعيد. السلام عليكم. ايش يقرب لك سيادة الرئيس بعد اذن؟ يا بابا. تحية لسياده الرئيس قيس سعيد، بالرسمي لو السيد لقبه سعيد معناتها. ولد قيس سعيد، حتى تدخلوا على التروك هذا تلقاه ولد قيس سعيد. برجولية من أول. استناني استناني ترى جوادي، نصيحة للشباب، نصيحة للشباب، نصيحة للشباب. أنا هم الساعة الشباب أنا هم أنا عمر شباب. أنا هم أنا الشباب هم اللي شباب. تحكي عليه أنت تو، خلينا نفهم وأنا عمر. صح روحي. تو برجولية جوادي، أكثر عمر باش تدخل فيه تترين natation وتنجم توصل تعمل كيما جوادي. اكبر عمر. أكبر عمر. 8 9 سنين. يعني توا اللي ماشي، فوق والله 8 9 سنين، اللي نتصور فما حد يعني عمره 8 9 سنين صيف انت عليه الفوت ها؟ جماعة 17 سنة والله. جماعة 17 17 و 16. والله تنجم تجرب راه، والله تنجم تجرب، كان تلقى روحك عوام، علاش ليه؟ قداش تعب تو جواد برجولية؟ صعب ياسر صعب. ما ترناش حديد انت؟ نترين. ترين حديد، مهم الحديد. والله مهم أما مش برشا، ما ترينش شنو هو برشا. ال basique نتاع البدن؟ باش يكون في ال natation كاسح على الاخر؟ معناتها شنو هو ال base نتاع البدن نتاعك؟ لازم في l'entraînement لازم تجبد برشا. هذه نترينا ساعتين ونص الصباح، ساعتين ونص العشاء. ساعتين ونص الصباح تعوم، ساعتين ونص العشية تعوم. بيناتهم ساعة حديد. معدي عمرك تعوم من الاخر. قداش كنت ترينا من نهار في الجامعة؟ ايامات 6 ايام. 6 ايام. نهار لحد نعدي هنا. نحكيو كل من اثنين للسبت. على مدى الحياة. مدى الحياة. مدى الحياة. مدى الحياة صح. بكون شي عندك جمعتين ثلاثة vacances في وسط العام كيما هكا كيما تو. اللهم صل على النبي خويا، اللهم صل على النبي. استنى التشات انا باش نحطه مقابلني بالضبط خاطر برشا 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 اكيد التشات باش نحطه مقابل. به الشطحه نتاع الربح الحب. الشطحه نتاع الربح. est-ce que نسالك سؤال. ليلة اللي قبل ما تصير معناتها قبل ليلة اللي قبل ما تربح. خممت حطيت معناتها حطيت فرضيت انك كي باش تربح باش تعمل؟ لا لا جملة. قداش كانت فما pourcentage انك انت في مخك باش تربح قبل الليلة قبل بليلة؟ لا والله يمكن حتى قبل 3 جمعات عارف روحي باش نربح. عارف روحك باش تربح؟ لا والله في مخي باش نربح. مخي مش كي يبدا واحد كي ربط انا باش نربح. وبالله باش نسالك اللي محطوطين بجنب اللي يلعبوا الالمان وكي جماعة هذوك باز راهم يخموا كيف. est-ce que عندك انت فكرة عليهم؟ معناتها est-ce que عندك فكرة شكون عوام شكون مش عوام؟ تقرا المنافس هذوكم معناتها تعتبرهم منافسين. نعرفهم كلهم. اي est-ce que انت قبل ما تبدا تحضر لازمك تعرف شكون باش يلعب ضدك. لازم تعرفهم الكل، لازم تكون على الاقل عمت معاهم مرة، خاطر كان واحد ما تعرفش معاه مرة قبل نجم يغدر، نجم تعرفش عليك كيفاش يوم. معناتها تعرف كل واحد اش عنده في ايديه. bon قبل ال compétition ديما ما كنتش نعرفهم الكل، كنت نعرف يمكن على 8 نعرف 5، فما 3 ما كنتش نعرفهم. منهم الالماني اللي جا الثاني. كما قلت لك يبدا واحد ما تعوموش معاه قبل نجم يغدر في لحظة يغدر. الاخرين ما كانوش مستنيين باش الالماني هذاك يطلع الثاني. يا اخي طلع الثاني. يا اخي طلع الثاني. هات ترى كانوا حاسبينه على برا. حبيت نسالك من بعد اول expérience نتاع les Jeux Olympiques واللي عملوا شنيا؟ فين كانت ليه motivation باش يهز les deux médailles؟ انا ما فهمتوش السؤال. اللي عملوا فينك يعني يقصد اللي عملوا فينك يعني تقصد record du monde ولا كيفاش؟ شكون هو السؤال؟ الاخر قال له برا احرق عمان. سامي مشيش يكلمني استناني مازال سمسون. bon ترى ما رجعليش في الشتاء. اي في الشتاء نتصور يترناو تعوموا في الشتاء. اي couvert مش ديما والله ساعات تبدا مطر تصب وانت تترن حاجة. لا ما شوف فيه ال piscine يعني ساعات حتى تشوف تصوير ال piscine وطالعه منها دخان. اما ديما لبرا يعني انا كنت في ال piscine كنت فيها ديما لبرا. تترينا مع عباد كيفك، معناتها تترينا مع الجوارات، تترينا مع عباد، تترينا كيفك بالضبط. اي ما فماش واحد في نفس عمرك وبدا معاك ولا بدا قبلك ولا من بعدك حتى بشوية ويشارك معناتها شارك في الاولمبياد ولا حاجة. والله علاش ديما من تونس يشارك واحد؟ في تونس ديما عندك الحق. علاش كيما الالمان علاش الالمان زوز مثلا؟ خاطر خلطوا عندهم زوز فرد وقت. كان جاي حفناوي توا في forme ومش suspendu رانا مع بعضنا زوز. واو كنا نجموا مع بعضنا زوز، اما ديما maximum زوز يعني فهمتني. وكان الالمان زوز نهار اللي لعبتوه كنا الالمان زوز. وعلاش في سنغافورة لعب؟ في اخر الدنيا صح. الجاية في امريكا. الجاية لا فما الجاية 2027 بودابست. في بودابست حرقت اخواتي على المجر الحب عندي حبايبي في بودابست. ايش اي والله عندي حبايبي في بودابست. مريقل على الاخر ساعة. واللي بعدها في امريكا. اللي بعدها في امريكا 2028 في لوس انجلوس. معناتها انت تو باش تعاود تلعب 27 2027 مرة اخرى نفس هذا. معناتها 26 كامل مرتاح تترينا تحضر راحك. 26 ديسمبر فما واحدة petit bassin كيما اللي عملتها في بودابست 2000 هذه. شو عملت فيها نتاع بودابست؟ جيت الاول في 500 والثالث في 800. تغيظك كي تجي ثالث؟ تغيظني برشا بالرسمي. ما نحبش الخسارة صح والله ما نحبش. باز لازم برجولي باش تكون بطل العالم لازم ما تحبش الخسارة. جملة به كانوا يعملوا لكم مسابقات مثلا في وين كنتوا تتراناو ويجيوا لموكم ويعملوا لكم مثلا شكون يوصل الاول هكا يحضروا من صغار. اي من صغار من عمرك 9 سنين 10 سنين تبدا في compétition ات. من عمرك 9 سنين و10 سنين يعرفوا اللي انت كاسح برشا، عندهم فكرة اللي ال coach واللي دايرين بيك واللي ترينا معاك يراو فيك اللي بالرسمي. ملي وليت عمري يمكن 15 17 برشا يقولوا لي كيك معنا خاطر يمكن يشوفوا كيفاش نعوم كيفاش التكنيك وكل شيء يقول لك معناها. ومن بعد شافت يعني الواحد البدن نتاعك كيفاش يكبر وكل شيء يقول لك بدن natation. هو مجال ما عندناش عليه برشا فكرة احنا كتوانسه اكثر ما عندناش برشا. احنا عندنا كي يربح واحد تونسي. بالطبيعة الواجب الوطني نتاعنا لازمنا المجهود، اما ما عندناش فكرة كبيرة برشا عن قاعد يصير exactement، صحيح. وبالنسبة للكواليس، الكواليس كارثة صح ولا الكواليس. ممكن العباد تو تشوف بطل العالم و médaille وناس الكل تحب تبطل يعني والله. توصل مرحلة تخمم تبطل قبل ما تهز ال médaille ذي، خمم تبطل. ولا برشا زاد برشا مرات. كان فما سبب واحد هكا مثلا خلاك توصل تخمم تبطل، شنو؟ برشا تعب ساعات، برشا تعب وبرشا entraînement، ما تعرفش روحك في ماشي. شكون العباد supporter فيك؟ العائلة. العائلة؟ ما تتخمم باش تبطل ما يخليكش تبطل. bon مش ما يخليكش تبطل، انت ما تحب ما تبطلش مثلا على خاطرهم ولا ما تبطلش يعني. كي صح على الاخر ولا. باهي معملين انت وحفناوي على البوديوم في les Jeux Olympiques الجاية، قاعدين تخموا فيها؟ والله بالطبيعة بالطبيعة كل واحد يخمم ساعة باش يعوم. اي compétition تحب تشارك فيها ماذا بيك الاول. ماذا بيك الاول يعني مهما كانت ال compétition مهما. قد عمرك تو جوادي؟ 20 سنة. 20. carrière السباح قداش يقعد؟ ينجم يقعد يوم حتى 30 32 سنة. معناتها carrière السباح يبدا كيما نقولوا بديت انت من 20 12 سنة عندك. اي اما سمع 12 سنة. 12 سنة اذا مثلا تو صارت 2025 الجاي 2027. علاش تو عامين؟ وعلاش 29 بالعامين؟ بالعامين ديما بالعامين بالاربع سنين بالعامين، يعني باش تشارك في خمسة. من هنا لقدام باش تشارك في خمسة. في خمسة est-ce que لهنا انت محكوم عليك انك باش تزيد 5 médailles كيك هاو. كيفاه؟ انا نحب نفهم حاجة، كيفاش تزيد 2 médailles انت؟ صحيح نعوم في زوز compétition ات انا. شنو معناتها نعوم في نفس النهار؟ لا كل واحدة في نهار. هي مثلا تلقاها compétition فيها 7 ايام، كل يوم فما عومه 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 مثلا، ولا كل نجم يعطيك كل نهارين تختار عومه. انت تختار؟ اي انا نختار عوماتي، نترشح فيها العومه هذيك، تلقاني نعوم قوي في العومه هذيك نجم نعومها، فهمتني؟ ما فهمتكش. انا تو انت شاركت الاولى اللي هي هذه الاولى. هو déjà انت بعد ما زدت هذيك قلت لهم نحب نعاود نشارك في الثانية، وانا انت déjà مقيد فيها. déjà مقيد ومش باش نشارك فيها. تلقى مثلا حدا يعوم 3 في الثانية ايش عملت؟ وقتها جاي ال USA والله الجمعة الجاية. الجمعة الجاية ماشي دي على الاخر. في الثانية ايش عملت؟ الثانية جيت الاول. في الزوز مشيت déjà في ال compétition هذه فما الزوز جينا لا ثلاثة هزينا ثلاثة مرتين هكا. ثلاثة عملنا doublé انا ومارشون. هذه هي اللي نحب نفهمها انا ونحبك تدخلي لي المخ. انت تو قلت لي 3 عملتوا الماتش هكا. باهي معناتها فما الزوز ابطال عالم اخرين. صحيح. الزوز الابطال عالم. في ال natation فما برشا ماكش فاهم. في ال natation نجم حتى في هي مساء سامي جاي باه كمل. في ال natation يمكن فما كاش من discipline هما 10 ظهر لي حاجة هكا، وهما 10. باهي انت معناتها بطل العالم في صنف معين نتاع عمر. صحيح. لا مش صنف معين، العمار الكل، اما صنف معين تاع عمر. مثلا فما واحد بطل العالم في 200 متر، الاخر ب 400، انت في 500 في 1000، الاخر في 1500. خلينا ندخل سامي ونجيب. سي بالله الاولاد او وحداكم ما فهمتش. وقرا واسال ولا يحب يجاوب على شيء ولا ما تحبش ساعة دي برشا شباب بشوي. كاو دي لحظة كيفاش يعمل في وقت تيكن جوادي. الأسئلة هذوما ما نحبهمش. خطير. فيليب لوكا ما عادش باش تلعب معاه. لا ما عادش باش نمشي مع أنتوني نستي. بلحة يا بالحسن، والله بالحسن. يطلعش زعما بالحسن بتاعنا. عند مصفار. لا مش راح. يجم يطلعوا. ترى فرحتوا لي فيه، هاي اسمعوني شبرحوا لي بسامي تو. باش تبدل القعدة هذيا جملة. welcome thank you. باش تبدل هذيا القعدة جملة باش تولي فيها fauteuil واحد وعالم. ترى احلى جمعية، عاد فرحوا بيك جمهور الافريقي. اوه صاحبي مش normal. برجولية فرحوا بيك. ما كنتش نتخيلها في حياتي نهار من نهارات هكاك. اخر موقف كنت نتخيل اني نتحط فيه. مش normal صاحبي، بالرسمي مش normal مش normal مش normal. قداش عندك تحب افريقيا؟ صغير. اما ليه قبل كنت في المدرسة يعني. bon حاجة مش فاهمينها العباد يمكن انه والله في natation فماش يعني فماش جمعية. فما جمعية تحبها في الكورة، natation تلعب على drapeau تونس. تلعب على drapeau تونس. OK ترى هاك بطل العالم يدز معايا في ال fauteuil. يا الولاد يا الولاد، هاو باي باي. اسمعني يا ولدي، هو اقوى مخرج ومستقبل المسلسلات التونسية في تونس. اهلا وسهلا صاحبي. ليك منور، يقعد. اهلا وسهلا، السلام عليكم. مش اول مرة في live، مستانس عاد مع ياسين سندس عاد normalement نتصور راك. bro ديما كنا نعمل live مع ياسين، نبدا من الدار وفهمت. Sur place ليه؟ ليه sur place ليه؟ لي عمري ما عملت. اول مرة. ليه مرة. هاي برشا خلوه بالسامي عاد الله خير. خلينا اهلا وسهلا يا جماعه، شنو احوالكم؟ لاباس عليكم؟ في الكيك اول مرة exclusive معناتها انت بحذايا. Exclusive ليه يعني من الدار فهمت، connecté مستانس من الدار Discord. صحيح من Discord voilà. Sur place هذه حتى بحذا ياسين به يا سندس. صدفة. ريت كيفاش. السلام عليكم. صحبه والنية ما فماش. على الدخل عرفنا. ان شاء الله مبروك الفيلم. عاش خويا العزيز. فرشت الفيلم، ان شاء الله مبروك الفيلم. Bro merci، وانت جيت. جيت بالطبيعة، يعني كان ما نجيش عاد الدنيا السلام. والله ما حليك صاحبي، والله فرحت على الاخر. حتى انا فرحت لك على الاخر ومحليك ومنور وبالرسمي يعطيك الف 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 صح. نعم بوزينك بوزتين. الله الله والله الحمد لله جبت لحب bro، تصور كان جبت واحد نكره، تصور كان جبت انا واحد نكره. ده اسمعني ليه كيف باش ندخل بعض يعني. قاعد نكتشف انا تو قداش عارف فما الكاميرا هذه وهذه. احنا غادي، احنا غادي، هذا اللي يشوفوا فيه العباد. OK هذا ال live نتاعنا، هذا تشاتنا من غاديك كلها امريكا. Easy peasy easy peasy صعب. انا قاعد نكتشف. تحب شوية هاللايفوات؟ والله نحب، والله حكينا فيه الموضوع نحب وكل ما كيفاش عندك ال souffle bro، انا هكا 3 4 ساعات ديما هكا شانع وكل لازمني. والله ليه bro ستيني سي 5 سنين 6 سنين bro تستانس. كيما نجيك انا نقول لك كيفاش عندك souffle bro باش كل يوم ت créatif وتحب تصور فيلم اليوم وتحب تزيد تصور فيلم بعد. يعني تعودت اول مرة ما كنتش ما بديتش مع هذا. هي اول مرة تبدا بساعتين، بعد تبدا ب4، ومن بعد تبدا ب5، ومن بعد توصل حتى تحل 7 و8 و9، ومن بعد كل مرة فهمت كل مرة كيفاش انت ديما ولا اما نحل. جربت مرة يا معك نهار كامل. هاي 24 ساعة. Impossible. هاي عملنا 24 ساعة، عملنا 72 ساعة. عندي سؤال، عندي سؤال أحمد نحب نسأله في عالم. اسمعني لازم تفهم حاجة، خليني نسأل. راني ريت كي تجيب invité والله ورسمين ما نحضر حتى حاجة. يا ودي جو كبير باش نخلقوا يا ودي. Donc الهبط عندي فيك أي سؤال فرح مزبوط اسأل. عندي سؤال أنا محيرني في تونس. عليه في السباحة في ال natation قد ما عندنا des piscines olympiques ما مش طيارة وما مش باهين، عندنا اقوى ناس، اقوى معناتها athlètes في العالم معناتها. اي bro حاجة دي تعقدني. بالرسمي خاصة ريتا في ال natation بالرسمي ديما نشوفوا عندنا زاد في شو اسمه الضرب بالواحد. اي شو اسمه جندوبي تايكوندو جندوبي جاتوسي وجندوبي وش اسمه فراس. فارس وفراس. اي فراس وخليل. فارس بتاع اي خليل تايكوندو. خليل لكن فرق على الكورة. لا انا برشا طلع. لا اعطيني في ال natation بالضبط خاطر برشا ولا في ال natation. اي في ال natation صحيح. في شيء فما حاجة في ال natation عندنا ديما عندنا اسم يخرج ها هو بطل العالم. ها هو هذاك او يخرج من الحيط راه. تعرف عليه يجيك. سؤال في نفس ال thème هذايا، علاش نحس هكا ما نعرفش علاش نحس خاصة زاد ال période الاخرى في تونس اللي يربح بطل العالم من بعدها نحسه يطفى شوية، ما عادش عنده نفس الشغف. لا والله انا مش هيك، ما نعرفش انا عقليتك انت عقليتي انا مش هيك. الاستمرار عملت حاجة لازم تكمل sinon زايدة يعني كيفاش يعني قلت لك carrière مش compétition، carrière 10 و 8 سنين وقد ما تنجم. الحب مش normal صاحبي، سرحت انا خاطر بس راح نلعب راح بالطب. اما ليه ما نعرفش والله ما نعرفش عليه سامي. فريق ما نعرفش عليه. فما مش كان في على السؤال ما نعرفش كيفاش ما نعرفش علاش في السباحة ما عندناش اقوى يمكن ال morphologie هذيك هي يعني صحيح. ال morphologie بتاعنا بتاع كيما بالنسبة لي يمكن حتى كان عزيز كان جاي يعمل natation. اي وقت الفتك في بيت نلعب انا natation في بيت bro عملت عامين natation حتى انا عملت اسمه ال dauphins de la Méditerranée. انا مرة مشيت نترين natation صحابي الكل قطعوني، صحابي الكل يخلوني normal لاباس في الموقف كنت عرفتها خاطر صعيبة كنت نحكي له فيها صعيبة برشا. احنا في تونس كورة. خليت هون، خليت basket، boxe، natation راهي حاجة. وتعرف نتذكر مرة انا كلي هزوني بالسيف وانا ما كنتش حاب، فهمت؟ وعلاش كي يحبوا يخرجوك بالسيف وكل شيء، والله وكي رحيت في وسط ال piscine نعرف نعوم والله bro، عملت هكا جتني crampe وصوابعي دخلوا هكا، وانا كنت قاعد نغص على صار لي هكاك. ولا كي يجيك حاشاكم يجيك الردين bro ديما. تمشي لا تذكر ومن بعد تمشي ال train بالرسمي ديما grave. انا جيني الردين حاشاكم، عرفت نعمل هكا ونرد اللطف، نبدا نرد اللطف وتلقاني نهبط راسي من ال piscine ونرد، تلقاني نعمل هكا، تلقاني نعمل باهي. فيلم ديالك صعب شهبت على اليوتيوب، هبط اما بتعب شهبت على اليوتيوب بعد عامين من صورته. هو ما كنتش نهبطوا جملة، وبعد قلت هكا فكرت عندي شهور هكا كل شيء، قلت OK الفيلم هذا بعد ما دار العالم لازم يمشي للناس، خاطر تحسوا درس ولا تحسوا رسالة هي هو مش تحسوا رسالة، هي انت رسالة مهمة لازم تكون. انا نحب معناتها فما والله فما profs وكل شيء كتبوا لي قالوا لي احسن باش نعديوها في المدرسة، في التحضيري، في ال lycée، في اللي هو باهي على الاخر، باهي على الاخر باهي. اما من غير ما نحرق القصة معناتها كان تحب تفرج فيه ولا اللي هو تفرج فيه انا امبارح في ال live، نزيدوا نعاودوا نتفرجوا فيه. المرة هذه عندك نظره اخرى على الموضوع. oui تفرج فيه. لا المشكلة بروج لازم نعاودوا نتعرفوا من الاول. ولد قيس سعيد اي يسكت بصيناش يا صاحبي، انت لقبه سعيد سيادة الرئيس، طلع لهم سامي اخوهم زوالي بعدهم في وسطهم هو خانه الله سيدي هو كل واحد هو حكي المهم واحد عليه خرج من فمه. المهم ما شاء الله عليه. لا بالرسمي هذه نقطة مهمة، انا مانيش مسؤول على حتى بشر لهنا. live مسؤول عليك. خلينا واضحين. سليمي وكل سعيد هو ال best friend، ياسين ال BFF نتاعو، ياسين نتاعك. OK nice. شو والله عالم علولو احلى على الزحاف على خوه ربي يفضلك. باهي اسمعني، تخمم تعمل مسلسل تونسي؟ bro نحب صدقني كي نعمل مسلسل نفرقعوا communication الدنيا العالم العربي كامل يسمع به، والله نحب. كان نسألك سؤال، والله كان يسمع تو اش نسألك سؤال، كان تجيك فرصة باش تعمل مسلسل تونسي، نعم ماذا؟ نعم، شنو هي الفكرة تاع المسلسل؟ نقولها هكا جملة ما تعطيش بالديتايات، اما فلاش صغيرة. باهي شفت الفيلم؟ يا رفيق انا استنى، شفت الفيلم الثاني تفرج فيه صوفيا من غير ما نحرق، من غير ما تحرق. تخيلوا مسلسل bro، تخيلوا مسلسل القصة هذيك وطويلة وهذيك اخر حلقة باش تطلع بعد. ليه بالعكس هذيك اول حلقة، يعني تخيل انسان تضرب في الحاجة هذيك معناتها، فهمت؟ والحاجة هذيك كان انا ظهر لي تو الاولاد نقول لكم شنو هي الحاجة هذيك، c'est bon تحرق لي كل شيء، انا ما نمشيش لامريكا غدوه. انا مستعد نتشارك انا وياك bro، نعملوا مسلسل، به اجا نتفرجوا في اللي باش نتفرجوا وبعد نحكوا فيه الموضوع. اما شنو الموضوع؟ هو عندنا فيش نتفرجوا، لكن بعد شو نحطوا احنا نتفرجوا في الفيلم باش نعملوا سينما واحد وباش نجم نحس بدري. يا ودي اعمل اللي تحب بالرسمي، اعمل اللي تحب. يعصب يكذب والله يكذب. الاولاد بالرسمي برشا اسئلة. donc انا بدي عندي برشا اسئلة، اما تو كي قعدت نسيت. شوف خلينا نشوفوا الشات، نشوفوا الشات. سوى سؤال لسامي والا لجوادي، مهما كان السؤال، مهما كان خمسوعه بالجوادي، مسوحة بالجوادي يا جوادي، خمسوعه وماكش مسوحه. حياة الشخصية، حياة الشخصية ما نحكيش فيها، انا معاك فيها هذه مريقله على الاخر. جوادي اجا بحذا جوبا، طلع لازم تمشي بحذا جوبا، لازم تمشي تعمل برجولية بحذا جوبا في السبعة تاع. مشيت لجوبا، تتذكر مشيت لجوبا انا وياسين. هاي مرة مشيت لوين جوا لازم تعمل خلينا نفسر لك جوبا شنو عم سبعة توا live عنده ممكن قريب 20 ولا 25 يوم ما تسكرش. حتى لو جودام هاي مشيت توا، مش توا تلعب شو عملنا عاد، يلعب سكروا ال live مش توا. اما مش يقعد وحده هو، راه معناتها يقعد 25 يوم، فهمت؟ OK يجي في الليل هو تلقاه مثلا موجود في النهار minimum تلقى 10 سوايع 12 ساعة موجود، اما تلقى اصحابه موجودين يشد الصباح وديما كل واحد des invités في الليل، كل مرة حاجة، فهمت؟ يلعبوا ping pong واحد الحب بعيد عليك التشات نقرب لك. لا قاعد نقرا جوك بيه ترى اقوى ثلاثة. اقوى ثلاثة في تونس. عايشك خويا، ربي يحفظك وربي يخليك، حتى سعيد زاد قوي راه. اقوى ثلاثة في تونس. كي يجي رفيق باش ينغر راه. احمد علاش فماش في تونس، علاش فماش في تونس ما فماش شكون يعوم 50 متر و100 متر و200 متر؟ والله انا قلت لك نفس الحكاية، نرجعوا لحكاية ال morphologie. انا ما فماش شكون ينجم. باش تنجم تخلط تقرا هكا على بعض. والله ما شاء الله من التفاعل يا معلم. لا الحمد لله. شاف ايه وريه نوصيكم شو. لا هكا راهم بالنسبة هما يعرفوا اللي هما توا هكا مازال ما فماش حركة، اذا ما يبداش صرصوت هابط ما تنجم تقرا. كيفاش تخلط تقرا سؤال ما سامح كي تبدا تكبتي كلمة وترجع له السؤال هذاك. علاش تلقاني من هنا ومن غاديك، انا تشات منه ومن غادي، لازم معاه تلفيتي فاهم؟ يا احمد oui احمد به لا اله الا الله محمد رسول الله. عليه برشا اسئلة، خلينا نبدا ناخذ في الاسئلة. يا سامي باش تخدم؟ مش سؤال تحس بعيد برشا معناتها، عنده برشا. باش تخدم في شنو بالضبط؟ يقصد المونتاج. لا يظل يقصد المونتاج بال Adobe Premiere صاحبي كهو هذيك هي اخر. او نمنتج برشا بالتليفون. 16 تنجم تعمل pause في الشات. ميرسي مومو. نعم بوزينك يا عايشك. حكينا على سديم يا سامي بربي bro. سديم اوه حكينا على سديم. انا كنت نتفرج سديم، كنت من الفانات تاع سديم بالرسمي. كنت نبدا ندخل نصوت سامي. انا اكتشفت لقاني عامل 10 كونتوات ساعة سامي سامي سامي. اول ما اكتشفتك bro ونقولها لك قدام الناس الكل، اول مرة جوني هكا جماعة من عند شفشه من عند شفشه من عند شفشه، الناس تفوتي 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 تفوتي، واكتشفت كلمة stream وقتها. فهمت؟ نتفكرها انا 2020 2021. وشو نقولها قدام الناس الكل، كل ما تصير حاجة polémique درا كيفاه تلقاه هو واقف هكا من الحين، يبدا حاجة تعجبني فيه يبدا مش فاهم شيء، اما يبدا مش فاهم شيء من القصة اللي ضدي، اما عنده فيا ثقة ودافع عليا وكهو. والله sub شكون عطاني sub؟ شكون نيوشيك؟ نعم بوزيلك احلى نيوشيك واحلى 5 subs. عارفي نيوشيك 5 subs احلى نيوشيك. Thank you so much. I love you I love you I love you brother I love you. من ناحية الموسيقى ماك تعرفوا باش ما يتحسش الصوت وما تصيرش فهمتوا. Donc نيوشيك thank you so much. Merci على 5 subs. شفت الفيديو الاخراني؟ ما احلى الفيديو اللي هبلت. عيش اللحظة. وبعد سالوني على سديم. شنو هذا؟ انت تو باش توريه اللحظة هذا ما قدرت عليها. مش حط لهم يتفرجوا في الشات فيه. Okay مش تحطها لهم؟ اي حطها لهم بالطبيعة. الانستغرام لا مو غادي. عيش اللحظة مو غادي. Spoiler. لازم c'est bon. وين؟ يا انستغرام على بالجريجن. اي انستغرام على ال PC والله. هذا ما مش هذا اللي جريجن سي مش انا. جاوبي مش معقد. صايت والله للمية انا ما تمشيش تقول مش عامل لي follow ولا حاجة. جريجن سي هذا. الجريجن سي ال community نتاعي. عندهم درع يوتيوب. شوف جواز يا خويا، عندي راني برشا جواز حتى انا راه. Okay جريجن سي اللي هي خويا ما شاء الله عليك ملخص ومحلى كلامك ومزينك محلاك. ربي يحفظك. قد زدت حبيتك. وذني صار لي فيها orgasme بالرسمي. قد زدت حبيتك بالله. خلينا تراه. لا اله الا الله محمد رسول الله. Okay تضحكوا تشات. باهي باهي باهي. Capture d'écran. هكا صاحبي ياسين يتفرج فينا وقال لك محلى. احلى ياسين خويا منور. احلى ياسين. باهي هذا الفيديو هذاك هو. خلينا نحط لهم في صوفيا اللي مازالوا كيشوفوا الصوت. استناني قاعد يسمعوا. يسمع بالطبيعة. اقوى production في العالم ورنر بروس الي صاحبي. الاحساس اللي جاني وقت اللي خديت ال rôle حكاية مهبوله وحسيت روحي فيها من غير ما نخمم. En place هيا باي. امشي حط تبعت ال storyboard والتصاور اللي خدمهم سامي هما الكل لصقناهم حسيناهم انا وال team تاعي. بعد تعب 3 jours تصبيحه برا عارفي يخدموا اي حاجة يطلبها. برا عارفي يخدموا اي حاجة يطلبها. قد ما كنت humain وانت robotique على الاخر. انه نفرح عارفي ونعمل له اي حاجة يطلبها. نجم نقول ان l'équipe فيها énergie سلبية. وين الباراشوت وكاو تطيح هاكا الفوق دوره عنده حاجة ركبها في حاجة تولي حاجة مختلفة ما صارتش قبل. ساره عايشك راني في meeting. هذا ولا اسمه meeting؟ طيحت لي قدري ثبت لها ابوها كام ثبت ليش امها. طيحت لي قدري ثبت لها امها كام ثبت ليش ابوها. لا بارك الله فيك ما قصرتش يعطيك الف صح. اوف هيكل ما بوزيني مش قاولك. Nice خويا. جي نسكول في الشات. اسمعني سامي. Oui. نقول لك حاجة تبقى نقول كيفاش قاعد تتصرف وتصغر. اي لا صحيح. اي قاعد هو بالرسم ريتني انا راني نخدم basique على الاخر. اي راه وريت ال professionnel على الاخر اش تلقى هذا كله راهي ملغمه تك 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 تك. اما هكا محليها هكا هكايا راني انا basique على الاخر، مانيش قاعد نصعب فيها على روحي، خاطر bro فما 100,000 حاجة تعمل نجم هذه تتقسم على زوز، هذا اللي نشوفوه ال live، هذا اللي نحضر فيه انا، هذا اللي درا شنو، هذا اللي درا شنو، فهمتها؟ donc تصعبها على روحك. باش نرجع لك تحب الاسئلة. اسمع سامي راهو اللي عنده اي سؤال. احمد قريت سؤال تحب تقراه قراه. لحظة وركه ما خلطتش ما نجمتش ما يسالش. هاي سوري اسلك منين يا سامي؟ اصلي من بنزرت. احمد هاي سوري ترجع للسؤال، تنجم ترجع. بخيك مش كانت غادي سوري. هاي مو ثلاثة اكرانات تمشي منا هاك تنجم ترجع لأي سؤال. هاي ولا هنا سامي شنو رايك؟ والله بجد هاي ما خلطتش توا هاك. هاي اي سؤال تنجم ترجع له من غادي كتب. تكنولوجيا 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 تكنولوجيا. وين خلي سامي كملت ولاد مفيدة كملت بالرسمي سعيد كملت live. تتفرج مسلسل bro ما نفلت حتى مسلسل تونسي. اي نتفرجهم الكل. شكون في بالك نهار اللي قلت لهم في نهار اللي قلت لنا في ال partie اللي عنده سؤال يزيد. انا وقت سالت سؤال اي قالت لك انا حشمت شو نسال سؤال. شنو سؤالك؟ حشمت قدام الكابتن والكعبة غاديك اللي هما تسمى معبيه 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 par rapport الاول. حبيت bro بالرسمي راهو تتسمى معبيه. ايوه هي بالرسمي راهو جبت شوية من ال community شوية ما شوية كل شيء باش نفهم بالرسمي راي الناس على الحكاية هذيك. بلاصتها على الخباه باش نسال شكون القدوة نتاعك في الاخراج؟ وهل سامي الفهري تعتبره انت قدوة؟ قدوة يعني شكون قال لك معناتها؟ كان هبطوا في ال piscine الراجل مازال ساعتها كالتنكيزه راسه يضرب في الحافة مش الى الاخر. انت باش تحكي ساعتها هو ينقز مازال باش يحرك يده اليمين يلقى روحه وطلع فوق الواحد. انت باش تحكي في بالك راد كمل لك ساعة نعاودوا به. عاوش نحكي لكم في تاريخ المسلسلات اللي في تونس شنو رايك اللي انا كيفاش. اسمع احكي لي من الاول كيفاش جاء الغرام نتاع الاخراج، كيفاش كنت قاعد، كيفاش اول مرة شديت تليفون. انا شو نقول لك حاجة وانت انا متاكد مش باش تعجبك برشا القصة. انا نحب نتعرف عليك. هاي نتعرفوا خويا على بعضنا. اول حاجة الانسان هذا مولود في rue de Marseille معناتها كبرت غادي. بالرسمي كي تكون في الشوارع هذوك راهي الدنيا artistique برشا معناتها الدنيا فن معناتها الشوارع فن برشا وقتها فهمت. هذه الحاجة الاولى. يعني انا قاري في rue de Marseille الكل وانا معناتها كبرت في بنزرت في نفس الوقت اللي هما مع ولاد خالتي اللي كنا نتفرجوا في Dragon Ball Z bro. Dragon Ball من الاخر معناتها قوة Dragon Ball. نتفرج في نفس الحلقة من اللي عمري 0 الى عمري 16 سنة. فما مرة وانا عمري 16 سنة قلتها في interview كتبت في الجوجل علاش مازلت نقشعر في نفس الحلقة اللي نتفرج فيها. يا اخي اكتشفت كلمة مونتاج قبل ما نكتشف كلمة سيناريو واكتشفت كلمة animation كل الاجواء هذوكم الكل. بالرسمي معناتها انت جيت على خاطرك تفرجت في لقطة بدنا قشعر عليها اكثر من مرة، عملت recherche علاش انا بدني قشعر مرة هكا وانا عمري 16 عليه مازلت نقشعر في الحاجة هذيك. علاش كل انيم كل الاجواء هذوك نحبهم بطريقة مش normal وفيهم bro نتاع ياسر انسان وحل معاه الموضوع. لا وحلت وحله هكاك فهمتني. وقتها بديت نكتشف Dragon Ball، One Piece، Hunter، كل الاجواء هذوكم الكل. وانا وياسين وقتها كنا في نفس اللقطة هذيك نحبوا كل ال youtubers اللي من برا. سالكم انت ياسين مع بعضكم مع بعض en couple يا سلام قدام الناس الكل. انت خاطب بالراجل سايب الراجل. انا وياسين صحاب من عمرنا 12 نجم تقول. تو ما تخافش كان يعرس يبعد عليك. باش نعمل معناتها باش نعمل والله ميميش غلط وراها. ربي يهنيهم وكل بيزل. انا باش نرجعوا له للسؤال. ما باليش عملوا لي بيت في الدار انا كيف جست معاه في نفس التام. سامي الفهري توصل له قدوة به اقوى مخرج تونسي. مش كيت ما عنديش اقوى راهو ك concept، اما ينجم يعمل حاجة انا ما عليها كيف. عشان نعرف شو قالك اجابه دبلوماسية مش normal ولا. اما مثلا تفرجت في مكتوب وشفت لي معناتها التطور نتاعو من مكتوب لولاد مفيدة باللي يحكيو الناس، خاطر الناس كلها تنبر اما تتفرج في كل شيء معناتها فهمت. خاطر ولاد مفيدة في فازات جدد وباللي الناس يقول لك درا شنو عزه سليمان inspired من Pulp Fiction وكل هكا ال coupe نتاعها وال haircut ودرا شنو. تحية عزه سليمان. تحية عزه سليمان نموت عليها انا نحبها. اي محليها الحب ليه مرتي تعرف انا نموت عليها عزيز سليمان. كمل لي المهم باللي الناس يقول لك انا مثلا غنيت بلتي من الاول تدخلك في atmosphère ولاد مفيدة فهمت. عجب معناتها مش خايب جملة معناتها فهمت فيه حاجات هكا وهكا. وبعد اكتشفت سوسن جمني. هل تاثرت بها اولاد مفيدة؟ تاثرت من يعني نتتوج ولا كيفاه؟ مثلا تاثر بكم بالمونتاج. ليه؟ مثلا تو في نظرك الانسان اللي مثلا يتاثر باولاد مفيدة يمشي خويا من غدوه يتاثر يمشي يعمل tatouage، في نظرك شنو مثلا؟ نعمل تعرف شنو tatouage نعمل عنكبوت في ظهري نعملها. انت ما عملتهاش، اما شنو نظرك في الانسان اللي مثلا يتاثر بمسلسل يمشي يعمل tatouage؟ انا بالنسبة لي كان سؤال فخ هذا. انا بالنسبة لي هو سؤال فخ، هو سؤال باش يفهموه كلش العباد اللي حاضره في live البارح. ما توصل توشم كان بالرسمي تكون متاكد ومرات انا ريت او ريت نضال السعدي. انت هو اللي هو الانسان هذاك هو نحكي له في المشكلة اللي نحكي له فيها البارح. روح عندي عنكبوتها في ظهري. خلوني ما عملتهاش، خلوني ما عملتهاش. impossible تو فهمتها. مرة والله تو فهمتها القصة، وما بالله تو فهمتها وال60 حزب تو. زوز انا زوز impossible. كنت نحكي له فيها البارح اقسم بالله، وانا خفت تو تقول تي قاعد ليه بروح خفت مني مش تقول تي ولا قاعد هذا يا خويا تاثر بمسلسل يرجع يا اخي طلعت كيفي. مش ليه bro عندنا فيديو انا كي فلوجينا من الاول نبدا انا راقد وعملتها vlog فهمت. انا هكا نفيق نقول حلمت لازمني نعمل وشام كيما ولاد مفيدة. والله العظيم يا معناتها ما نلوموش على ال génération اللي طالعه اللي مثلا كي يتاثر ب caractère نوح اللي هو فارس، صحيح فارس معناتها عادية على الاخر، عادية انك تتاثر. مرينا بيهم صغار معناتها باش تعمل 6 سنين تيلي معناتها باش تعمل اكثر. ليه يا ولاد مفيدة تحكي على انا 6 سنين 6 7 8 سنين ودي من 2016 2017 شو داير 2000 وقد مستر بيخي. بيتك تتسمى يا سامي في الدار. بيتك تتسمى شنو؟ بيتك تتسمى يا سامي في الدار. شنو نعمل يا سامي؟ نحب نقرا عن بعد سامي الفوق. شنو نعمل سامي؟ نقرا social media montage. 2015 الحبة اولاد مفيد حسيب. المهم 2015 الوقت عاد فيه عنده 10 سنين. ضحك 10 سنين الحوار كيفاش صار. كل واحد يحكي انا نستنى يصلنا في الاخر شنو رايك فيه. وانت في بالي مالك قلت مش نعمل عنكبوته انا مثلا. اللي عامل عنكبوته اللي انت عامل نعمل فكر اللي انت عامل. باهي نرجعوا باخصمه. ريت في كل دولة تعملها لي وتبعد عليا انا ما نبعدش. نعاود نرجع بعد سامي الفهري. ليه علاش سامي الفهري بدي؟ خاطر هو الاسطورة بتاع الاخراج في تونس. هو بدي انت هو المعلم. ليه هو بدي وابدع وبعد جات سوسن جمني ابدعت. كملت عليه حلقة الموسم الاخر نتاع ولاد مفيدة. بعد جات الفوندو هكيكا وبرا يا اخي. بعد عملت bro بالنسبة ليا قدام الناس الكل فلوجه ابدعت فيه. الناس الكل فهمت وانا نحس انه سوسن تانسبيريت من الاسعد وسليتي كي عمل مسلسل الحرقة اللي جاب صغار وخلى الممثلين الكبار هما secondaires، خلاهم هما التيلي وكل شيء. يا اخي شفت الحاجة ذيك جبت ناس جدد تخدم على génération، جبت ناس جدد صحيح واستعملت ال social media وابدعوا. نحكي الموسم الاول ابدعوا امور. يكون اقوى ممثل شاب تو في تونس. اقوى ممثل شاب فارس عبد الدايم. فروس في فلوجه صحيح هو قوي برشا، وفما قبله هو في الحلقة فما مالك بن سعد. مالك بن سعد مش normal معناتها بالرسمي في الحلقة يسخف معناتها الموسم الاول والثاني ماهوش عادي. الحلقة bro انا بالنسبة لي اقوى مسلسل صار في لا niveau نتفليكس niveau اللي اشوف تسعد وسليتي المخرج هذا تو هو لا مش اقوى لا اقوى مسلسل اقوى واحد. لا انت الحلقة اقوى. هذا نسال بالله حتى كل واحد يحكي نظره شنو اقوى مسلسل تونسي في نظرك. ما تقولوا اصلا شوف لي حلقة يضحك. لا لا لا, لا مسلسل فاهمين ال concept. بالنسبة لي انا نتصوره حتى مكتوب عالمي راه حرقه برشا عباد تكتب حرقه اكثرية حرقه كبرو. فما النوبة شوية شو حرقه كانت تدخل في بلاتون ونتفرج فيه ماهوش normal. شو اسمه النوبة فما رجوج. اي طيب يطير عبد الحميد بوشنيقي يطير. في بالك رجوج ما تفرجش فيه. انا والله الاول تفرج في شاطر والثاني الكل. اما النوبة زاد عالمي. ما عندكش وقت بعد جيت النوبة عالمي. نرجع لموضوعنا سامي الفهمي. على سامي الفهمي بالذات على خاطره اسطورة هو اللي بدا اخطط فديك وابدع. انت تخزر له قدوة، ماذا بيك تولي كي سامي الفهري في الاخراج؟ مش حكاية كل واحد و style و، فماش تقول علي نحب نولي يا خويا حتى عباد في امريكا، ما نحبش نولي كيفهم، نحب نولي سامي، يعني نحب نكون سامي الشافعي، ما نحبش. باه ال niveau نتاع سامي الفهري، ال niveau نتاع سامي الفهري في الاخراج، نحكيو على domaine و. ما نقولوش niveau، style و. style و حاجة، ونحكي اللي هو فيه تو، اللي هو مخرج كبير معناتها سامي الفهري ماهوش معناتها اذا غدوه يقول باش يعمل مسلسل الناس الكل تعرف اللي هو باش يعمل مسلسل حاجة عالمية. اي مريق لا، وكان انت مثلا بالنسبة لي كان يقول لي هاي اجا مثلا نقول له اي ولا لا. لا اما في المستوى نتاع الاخراج اللي هو فيه تو، وانت مخرج شاب مازلت في بدايات الاخراج نتاعك. في بدايات الاخراج نتاعك. donc est-ce que سامي الفهري تعتبره قدوة ماذا بيك توصل او تبعد ولا ليه؟ معناتها ماذا بيك تغزر له قدوة ولا سامي؟ انا نغزر له انسان عالمي في domaine الاخراج، مش قدوة في domaine الاخراج. انا اكثر اقرب من سوسن جمني ولا سعد وسلاتي. انت ريت صحيح اقرب، فهمتك، انا اقرب لل style. يعني بالنسبة لك انت تو في تونس لا سعد وسلاتي وسوسن جمني من غير ما نفكر لحظة معناتها، فهمت؟ من اقوى زوز، من اقوى زوز معناتها. حتى عبد الحميد بوشنيق زاد باهي. جاتك فرصة باش تمثل ما حبيتش؟ ليه؟ ما عمرها ما جاتني فرصة والله. وتحب كنت تحبوني نكون في فلوجه نمثل فارس؟ تحب ولا مثل ولد خالد مفيدة ما يقلقنيش. تحب تمثل؟ والله لا يقلقني، نحب نجرب. نعملوا فاز انا وياك، نعملوا صاحبي والله بالرسمه. اوه استنى ولا خفيت شيء مع رفيق نعملوا مشهد. تو فكرت فاز حكيت لك عليها، تفكرها sprints ولا حكيت لك عليها؟ استنى لحظة، حط لنا sprints، trailer sprints، نحط له trailer sprints. فهمت الفاز اللي حكيت لك عليها؟ وميا مش copyright؟ لا copyright، لا يوتيوب واحد كورة كهو. donc كيك جو باهي معناتها. اما كي تعمل live في اليوتيوب وتفرج في حاجة في اليوتيوب باليوتيوب تصير لك مشكلة copyright. تعال بابا تمشي اليوتيوب تكتب على روحك بعد تهز. المهم ريت مثل ما هي تو احنا الكاميرا هذيا تصغر فيها باش يوليو يشوفوا العباد، خاطر هذه l'écran principal الوسطانيه هي ال principal نتاعك في اللعب وفي كل شيء. شو تحب؟ حتى هما تو يشوفوا فيا اش قاعد نكتب. لا ما مش يشوفوا فيكم تو فاش تكتب. هيا باهي هذيك الاوزمو خويا الكاميرا الثانية. كي نبداو بحذايا invité نبدا بالكاميرا هذيك، اما كي نبدا وحدي كل شيء فين ال souris. ارجع عاد هذاك normalement هذا على هذا هو شنو هذا؟ فيلم مش عادي صاحبي، مش فيلم هو documentaire يعني. On your marks. As soon as the gun goes off. Set. It's showtime. Ever since Usain Bolt retired, who is going to be that next 100-meter champion? Look good, feel good, do good. Who says you can't be sexy on the track? I'm an Olympic champion, a mommy. There is no crown heavier than the Olympic 100-meter gold medal. It takes a different mindset to be a track athlete. You don't have main character energy, track and field ain't for you. The athletes traveling around the world together. They train together. It can be really intense. You can be the best runner in the world, but I'm not afraid of you. I'm Fred Curly and it's my title. That's what they all say until they get beat. To win 100 meters is no joke. You have to believe. But it's not gonna be easy. My life was never the same. Being my biggest critic, I have learned to use as motivation. My whole life has been about pushing the barrier. I'm coming for you. مش لعبت speed شاشة، لعبت speed. Your legacy, your contract. صار اللي ربحوا speed. صار اللي ربحوا. There is a gold medal at the end of these 100 meters. Who wants it more? سالتوا على بعض وبرشا حاجات. المهم جبتك ولي بالبهي. نرجع يعني بالنسبة لي انا okay لا سعد وسوسن هما بالنسبة لي نغزر لهم كحاجة اللي نحب نوصل لل niveau هذاك، surtout لا سعد. علاش الافلام اللي تخدم فيهم سامي حتى تو علاش خسر برشا؟ خاطر به حط الناس في الاطار. فيلم طويل يتكلف minimum بين مليار و3 و4 مليارات. اي مسلسل تشوف فيه في رمضان راهو يتكلف بين مليار و3. اي صاحبي، اي المسلسل انت اللي شاركت فيها هكاك زاد كيف كيف. 16 16 ورس النبي محمد خلصت قدموني. OK مثلا ورس النبي محمد تقدمت مليار بالرسمي يتكلفوا بينات مليار و3 4 مليارات ولا تقدم قسما بالله تقدمت ضحيت. نكمل لك معناتها يعني كيفاش تتخيل مثلا مسلسل فيه les têtes d'affiche هذوكم الكل فهمت؟ ويخدموا في رمضان يعني وال pub وقتها غادي مفرقع ومسلسل نتاعك يقص 60 مرة معناتها. بالله علاش نحس بالله هذه اقنعني، علاش نحس مثلا يبدا واحد يكون قاعد كيما مثلا تعمل ساوس كي تجيب العباد الجدد والصغار باش يكونوا ال salaire نتاعهم ضعيف. هاي donc est-ce que تتصور يخدموا ب salaire اقل من 5 ملايين مثلا؟ اما تجيب exemple تجي سلسل واحد تقول له راك باش تخدم دور خويا تقول له راك نعطيك دور بطوله باش راك باش ترشق بها انستغرامك وراك تفلق فلقه يلا دور بطوله، اما راني باش نعطيك برشا كاش. اي investissement ذكي انه يقول اي مثلا صحيح. معناتها باش يقبل لازم يقبل باي عرض الا كونش كيبدا عامل اسم كبير déjà عامل اسم كبير يقول لك اللي ها دري شنو فهمت. اما الحاجة عجبتني في الفلوجة انه مثلا نضال سعادي مش عنده rôle principal. مليك الهومه نعم بوزينك يعيشك الهب احلى 5 subs صاحبي شيخه subs 5 subs فلوس باش donation دعم عبارة دعم يرحم والديك احلى مليك واحلى اخوه ان شاء الله ربي يرحم الوالدة وربي يفضلك الحب وربي يخليك خويا. ايوه ناخذ شوية اسئلة. اي ناخذ bien sûr ناخذ شوية اسئلة والا مواضيع نجموا نحكيو في يوم ولا نتطرقوا في يوم اللي تحب صح. حتى انا اللي تحب تراه هاي تراه احمد تخمم ترجع نهار للقلعه. فما قطوس جي وقطع للقلعه الوالد مغادي بالرسمي. هاي ريت كيفاش شكون هذا؟ واحد قال لك تخمم هكا نهار ما تلقاش لسه بصعيب تلقى. قال لك نهار تنجم ترجع للقلعه. نجم نمشي علاش ليه؟ تمشي تحية للقلعه. واحد قال لي وقتاش نفرحوا بيك سمسون. كما جاوبت البارح انا فرحان. قديش صاحبت مرة في حياتك سمسون؟ ثلاثة مرات. ندم على واحدة فيهم؟ لا كل واحدة تعلمت مع اخ قداش عندك ما صاحبتش؟ تخمم. عندي برشا مع 3 سنين. ليه اخي مع شوية معناتها مازلت كي فهمت مازلت كي كملت معناتها مازلت كي تخمم في العرس باش نعرس نهار اما مش تو فهمت. تحب تعرس؟ كي نكون فما شكون اي نعرس منفتح ولا مالي جوي بيك مش تو يا الولاد فماش شكون لهنا يحب يعرس. اش بيك قلت الولاد؟ ما هو البنات شكون يحب يعرس مش قال لك عروس منو اسكت ولا لا؟ قال لك سامي شنو رايك في الواحد تاع اسمه سبايدر مان تاع ريال bro تفرجت فيها وكومونتيتها ومزيانه على باهي. اسمعني تو باش ندخلوا في موضوع تفرجت فيها اللي هو شوف افصل يا تقنعني يا نقنعك. وهذه راه تو باش نحكي في موضوع انا متاكد اللي وجهه النظر نتاعي ومتاعك بعاد على بعضهم 360 درجه. خويا ما تحبش سبايدر مان؟ لا نحبوا سبايدر مان. متفرج باش نحكيو فرج كده فيلم مرة ونفرج فيه ولا ساعات وكنعرف فرج فيلم ناخذ فيهم ثلاثة. سامي شو اسمه الانيمي شو تسميه؟ المونغا الانيم. المرة اللي فاتت جبتك بحذايا يقنع فيا وروسكم يا ناس وروسكم قسما بالله يقنع فيا باش نتفرج في لقطة هو يحب يوريها لي كما كان يحكي لكم كي هذا لي عاود تفرج فيها لحم القشعه حتى لي ونتفرج مانيش فاهم شيء ونقول له مش normal ويقول لي شوف تو كيفاش درا شنو وانا نقول له مش normal على خاطر شوف انا قاعد اتفرج فيهم السنة واحدة. اي مني باش نعمل باش اغسل باش نقولها لك علاش اغسل علاش الانيم حاجة ثقافة يابانية ماهيش normal معناتها يقرا علاه نغسلها بتاع فروخ وسامحني يا خويا معناتها الجابوني اللي عمره 50 سنة فرخ بالنسبة ليك معناتها هما كثقافه كي هو هذاك يخدم فيه ويعمل فيه للصغار. شكون هو؟ فما الناس كل تقرا فيه في المترويات. فريم حسن صحيح فريم حسن فريم سامار. شكون يحب الانيم برسامك لهنا؟ انا هاكا ناروتو قلب هاكا Attack on Titan قلب هاكا سنة نعم pause. كمل معايا كمل معايا. هاكا ناروتو هاكا مرة أخرى ناروتو. فين ناروتو؟ لوتا هاكا وأني. انزل على كلمة واحدة تتقارب خت. انزل على هذيك الشات هذاك. شنو؟ هاي كلها هاك شقاية ربخت. وان بيس bro فاش تحكي؟ يا خويا امريكا هذا عمره 16 سنة. شكون خالك؟ برسمك 15 سنة 17. قداش اعماركم في ال live؟ اللي يتفرجوا تخي الكل وليتوا تتفرجوا تو تكذبوا. تكذبوا وليتوا الكل وليتوا تتفرجوا. 21 24 يا ودي 23 ما عندهمش الوقت يا ودي يعديو في 9 سوايع معايا ويعديو في 12 ساعة راقدين. Bro ياسين صاحبي متفرج 250 انيم فاش تحكي معناتها صعب يبدا ياسين صاحبك. انا ساعات الاولاد شكون جاي من اليابان، شكون جاي ودي عباد جاي من فرنسا يتوصي على حاجة من الفريشو، هو يوصيك الفكرة، يوصي على كاب، يوصي على خويا يقول لك شحنتي، واحد يوصي على واحدة شابه فيجيرا فيجيرا figurine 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 يا الهب. انا شريتهم مرة تكلفوا لي قريب 1,500,000 راني معاكم. شو شريت؟ هاتوا روح بيع تهزهم صاحبي ولا شو وين؟ من بعد نجيبهم مليك بين نوريكم لقطة في اليوتيوب ما يصير شيء. لا نسكت كيف تو انت تحب معناتها نوريك حاجة معناتها ما تنجمش تجي ما تنجمش تجي تبدي الفازة هذيك. اسمع ركز معايا bien برا اكيد ركز معايا بقى. انت باش توريني لقطة تو في الانيم، انت واحد ما قتل الوحش امه هو اللي يبكي من بعد، ولا وحش قتل اللي قتل امه. وين انت تو في الكيك راك؟ تراه اصبر. لا ليفاي بيس باهي هاني نكمر فيكم راهو كل اي حاجة انا هاني نكمر فيكم ونقولوا مريقل على الاخر. هذه اللقطة توا اللي هي قاعدين نسمعوا فيها الناس. هاي ما خلينا نحطها لهم. هات خلينا نحطها لهم تراه. ها يا سيدي بس اعمل شو نقعد معاك فرد كرسي. اللي يقعد فرد كرسي. والله ما بدلها السوق صحيح. ولا ما نسمع شطر. يا نقص انا توا. انا اسمع ايش ولا هنا؟ ايش في بلاصتي؟ ايش في بلاصتي؟ خليني في الوسط. لا نحب نشوف okay المهم نشوف ال réaction تاعك. عايش تشوف ال réaction تاعك. تقعد باهي. الكرسي هذا من بعض. خليني نحط باش نجمو نسمعوا الصوت. شنو هذاك؟ لا ما تيحش هذا ينجم يتيح. Souple. استناني وين هي باش نسمعوا من ال écran من غاديك. هاي تراه خليني ونجي من هنا. حب لازمك تتعلمهم. صحيح هذه تو باش نبدل ما عادش ال casque تتقرا باش تقرا ال écran الصوت نتاع ال écran ذي اللي انت توزيرها تو. باهي نجمو نسمعوا الناس الكل. باهي نحطك في اليتار الحاجة هذه قبل ما نبدا نتفرج. حطني في اليتار. هذه اسمه هجوم العمالقة. اسمه هجوم معناتها انت توا سامي الشافعي عندي فيديو 27 سنة تقول لي هجوم العمالقة برحمة امك كيفاش تقول لي تو هذه مش تاع تفوريخ. بس مان هذا مش نضرة وما بك تعرف. سامحني نعرف تغزر لي انا ياسر متخلف فيه الموضوع. لا مش قاعد نقول متخلف، مش قاعد نقول فيها، مش قاعد نقول فيها، مش قاعد نقول فيها. لا سامحني باهي والله سامحني. لا جاونا باهي والله العظيم برحمة امك خاطر نحب نتقنع. نحطك في ليتار خاطر نجم تقنعني ونولي نتفرج ونقول يرحم والدي. هجوم العمالقة هذا هجوم العمالقة فيديو عملته بعد 7 اكتوبر. هاي نحكي فيه على مقارنة بين الحاجات اللي تحكيوا لهنا واللي صار بين فلسطين واسرائيل. وفيديو عملت لي 3 ملايين و commenté و لي ناس من العالم الكل، فهمت؟ Okay. راهو ال métaphore اللي موجودة في الانيم هذا، ال message، الرسالة، حاجة من وراء العقل. باهي في اللقطة هذه. لا مش في اللقطة هذه باش تفهم هذا الكل، اذا كي تتفرج فيه. هذا السيد جاي قتل الناس الكل. باهي اسف. Bon والله ما توريني حاجة اخرى. هل اقنعني؟ اقنعك باش اقنعني اللي هو باهي معينة لا اغزر راهو تشات تغزر بصراحة برشا عباد تحبك. هاكا معايا اروين سبيتش فاهمين على شنو bro ال chat نتاعك يا تشات نتاع السيد هذا ما مختلف. اغزر احنا عندنا تو كيفاش نقولوا لك يا اخي انت زاد ضدهم كيفاه ماكم صحاب. احنا وخيين مش صحاب. اما شنو ايش نفسر كل واحد كل واحد ونظر اغزر كل واحد وعنده فكرته. اما لازمك تعطيها chance الفازة معناتها فهمت؟ يسمي هاني ما فهمتش انا هي عادية تو اللي صارت. بطل ربح الوحش عادي بطل ربح الوحش bro. انت تغزر لها ياسر بعمق ياسر ما تغزر لها بنظره اخرى فهمت؟ تراه bro نتفرج تفرجنا فيها سبيستون. سبيستون عمره ما وصلك الحلقة هذه. ما يعمر سبيستون دي موسم فريزر ويتعاود. شوف اللقطة هذه، شوف اللقطة هذه. دراغون هبلة. Bro حافظوه. باهي شوف اللقطة هذه. مش عادي مش عادي. يا سيدي انا شفت تغرم بالسينما والاجواء هذوما الكل، انا كيفاه؟ ياسين ياسين ياسين، انت توا اقنعتني بشنو بالضبط كي وريتني اللقطتين هذوما؟ شنو الهدف من اللقطتين اللي وريتهم؟ بس ممكن نكلم ياسين. ما كان، اما شنو الهدف من اللقطتين اللي وريتهم لي؟ على ذكر ياسين، شنو رفيق؟ او جي ما يبتاش déjà اي ما تلقاه يحل شوية سويعه يجي. يا سي الفازة نتاع الانيم اللي نحطها اللي نقنع بها الناس انه الانيم مش normal، حطيت لهم برسوك صح، حطيت haut-parleur. عاود عاود. وباش يولي وحش زايد. خلي زيد تقنع في شمسه خالي. الهب. اما لو كان يتفرج في Death Note خويا فما امل. على انت على ايرين فاست امه هكا متوفي وكل شيء زايدة معناتها كانيم كفازه. زايدة يا ولدي، باش يقعد يقول لك تاع صغار، قول له تفرج في Death Note. اي توا انا في اليوتيوب قال لي حط لي حاجة في اليوتيوب تقنعني. يا خويا اسمع، انا نحبك انت لا اليوتيوب انت شنو نحط؟ حط له Solo Leveling، اكتب له سونغ جينو contre بيرو. هو ما حسش بالعركه bro، حاسه بفازه. ما يحسش يا bro، ما يحسش، باش يقول لك زايد راهو زايد. اي قد يفرق فيهم عليا bro. والله لا يفرق، والله لا، والله خاطر اخزر كيف ريت، هاو عندي تشاتي، انا عندي تشات هم يتفرجوا ويعرفوا وفاهمين ويتبعوا، اما bro لازم نفهم اللي انا مثلا في نظرتي نحس اللي صيف وثنين العمر بتاعنا يتفرج فيها هذايا Dragon Ball Z. يتكلم جواد. هيا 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 هاو دوري c'est bon، شحط جوان كي تحول yes شحط جوان كي تحول. شنو معناتها اتفرج راسه مكسوس الراجل، امشي لا مش عيني يغسل. قال لك وري الفيجورينات اللي عندك. عندي فيجورينات، اسمعني جيبهم هاني مع تشات بيا تشات نحكي لكم درس على السينما باش نقول لكم علاش الحاجة هذه ابداع. السيد هذا روبو، السيد هذا روبو يحكي مع ولد جوكو، قالوا امان دافع على الكره الارضية وكل شيء، اللي هو يشوف في صحابه وعائلته قاعدين يتوفيوا ويتفتقوا بعضهم، ما نجمش يتحول خاطر عنده potentiel في وسطه، ما نجمش يتحول. هو صغير يحب، عمره 11 سنة، ما يحبش يتحول، ما يعينوش يتعارك. لحظة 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 خلي كمان لحظة يا اخي، يعمل هكا يجي الشرير ويقتله. يعني هو روبو معموش انسان حقاني. يا اخي تشوكا شوف الشعرات تتحرك هكا، شوف zoom out توا هكا، شوف من العين خرجت ماهيش normal يا اخي. تحول لحظة، وكي تحول وبوه choqué فيه وكل شيء. لحظة bro، اول مرة في Dragon Ball انسان ما عينوش يبكي، ما عينوش باش يتعارك. يا اخي تو باش يولي رجله اكثر. شوف 3 2 1 نحاول دموع وهبط. ايش تحكي؟ لا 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 لا، هذاك storyboard وليد، هذا كله كوم والفيجورونات خويا اللي باش نعطيهم لك برحمة امك message انا cadeau، انا باش نبعثهم لك واعطيهم لياسي. بحق cadeau ليا الياسين، كعبه ليك كعبه لياسي برا. لا ولا لا، هزم الياسين هزم الياسين. فما تفريق والله اللي فيجورونات شاريهم بالله. يزي bro يزي bro، هاي الحب بالله يزم الياسين، قول له بعثهم لك شافشه هذا cadeau فيجورونات. شبيك الحب قد يفكر فيها تفديك غادي باش عملها. لا والله لا فكرت فيها قسما بالله، مش جيب فكرونات تاعي جبتهم هذوما bro، بهم هكا هذو وقت اللي بعثوا لنا invitation باش نمشيو نحضروا على شيك شاك شوك بحق. يا اخي بعثوا لنا زعما فازاكي. OK خايبة باهي، ما اقنعتنيش الحب. صح قاعد يجاوب فيك yes oui yes. بالله نقول له كيف يرحم والديك شافش على الفيجورينات وقول له ما يسالش خلاهم في الدار ياسر عزيز وغاليين. لا ولا لا ولا ما تنبعث لك كعبه قسما بالله العب. والله لا عيب عيب. لا عاد شوف، لا انا الحاجة الباهي اللي متاكد اللي لا سامي لا انت يا حبيسيه donc معناتها نتصور ما بريك لا على كعبه قسما بالله ما خليتها souvenir خويا. باهي اسمعني ما اقنعتنيش. واضح يا سنا. ما يسالش اسمعني ما اقنعتنيش سامي. لحظة برك باش نعدي ابل. اي كيفاش نقنع انا في الحاجة هذوما؟ حطكم اللي تحبوا وارتاح و pause وسع. ما اسمعني ما اقنعتنيش. frame حسن مرة. frame حسن ديما frame حسن. في بالك هذا اول short film عملناه اوطي باش نتعارك. number 1 fan. لحظة عذرين هذه عمري 16 سنة. صغر لهم فهذيك. لحظة لحظة اعمل pause وريني كيفاش. لحظة نعمل هكا. nice زيد صغر زيد زيد زيد. ترى ما كانوش يشوفوا في دراغون بول. لا شافها انا صغرت كي جيت نعطيك figurine ات. توا كبر هذا. انزل هاي. عاود حاضر انا هذا عمري 16 ولا 17. شوف صاحب شوف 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 يعيطوا لي في بوليس normalement ولا في بتاع شوف بتاع كريم غربي. شكون تعرف؟ هو انسان. طاولك حاضر مازال مازال. شوف شوف بديت اغنية من الحيط. شنو هو هذا؟ لحظة شوف شوف. شيء خير من شفت عملت معاه خير من ال anime bro. شفت روح على يد واحدة. اخذ صاحبي يا حسرة يا حسرة. شوف زماني. يرجع لي يرجع لي لهنا ويزيني من خليني نحكي معك شوي. اسمعني، عملت عركة في حياتك؟ عركة معناتها بالعرك باليدين. كنت ايش اخذ جواب؟ لا لا كانوا يضربوا فيا في ال collège كهو. عليه؟ هو تنمر كلاسيكي معناتها. ضرب؟ اي اما c'est bon ما في ال collège صارت huitième كهو مع septième huitième. ياسين سونس اول صاحب ليك. اي واخر صاحب ليك. والله هو لا لا برسم اول صاحب ليك. في عمر قداش عرفت؟ ليه مع عرفتوا عمرنا 12 13 ولينا اصحاب بالبي 15 سنة مع اصحاب كل رعد معناتها. خاطر ولينا فرد classe وقتها. يعطيني سؤال، يعطيني يرجع لي الاسئلة البرشا اسئلة. خلينا به شو اسمه جوادي تقول له السلام يقول لك فريم حسن. فريم حسن ديما فريم حسن اكيد جدا ديما فريم حسن. خليت بوط على راسك، خليت piscine على راسك، خليت piscine على راسك. شاف شات نجم تتفرج في الفيديو في تيك توك نتاع جديد واعطيني رايك. اشرب بطلت القراية وش نعمل تيك توك ويوتيوب مش تاول هاب بس به. حط ناروتو هو يحكي مع ابوه. حط له ناروتو هو يحكي مع ابوه. لا ليه واللقطه اللي عملوا فيها هكا حط لنا يا ودي باش نقعدوا نتفرجوا في الانيم الحب معناتها عبارة جيت انا تو باش نحطه يلعب تروح فيفا السيدة داي. نعرف فيفا. نسالك سؤال، تعرف فيفا؟ normal معناتها niveau اقصد يا استاذ الكورة شبيه الكورة ما عندكش مع الكورة. هو اللي عندي مع الكورة انا دخلت في العالم تاع الكورة في 2021. انت دخلت من الباب الاكبر من الكبير. ريت اول ستاد دخلت بعيد وتعقد. فما عباد تدخل الكورة من الباب الكبير، فما يدخلوها من الشباك، كيف يعني يدخلوها من الجمه. كل واحد كيف ما خرجش من الجمه. اما اختلف دخلتوا من الباب الكبير. عملت مرتين كاس عرب. لا العالم. يحكي لي كي كورت، احكي لي كي مشيت مع كي كورت تقصد هذيك اول تكوره في حياتي هذيك. سميلي الجوارات اللي قعدت معاهم في ال vestiaire، انت تلبس في كلاسيك وهو قدامك تلبس في كلاسيك. كاكا، روبرتو كارلوس، دافيد فيا. انا مرة خالد القربي لقيته في كازينو حلق الواد قسما بالله قريب ندوخ. شكون؟ ورس النبي محمد بوستو بوس نحبه اكثر من بابا جات période انا خالد القربي. قسما بالله خالد القربي جات والله هو عليهم الكل. ريت واحد حتى في المكتب كنت نقرب الواحد دوب ما يمسني من راسي يطيح كي خالد القربي نعمل هكا. خلي روبرتو كارلوس مش اسمع روبرتو كارلوس. والله انا شو كي كنت نلعب pro 2004 و 2003 وكل شيء، كل لقطة اللي يبدا يبعد برشا ويشوت. وتذكر جيت période اللي انت تصنع جواراتك في ال pro، وليبيا وقتها كانت قوية، اقوى joueur، اقوى équipe، ما تفهمش علاش وقت 99% هي ديما قوية. هذه ما العام انت سامي؟ لو انا في اكتوبر نعمل 30 ما شاء الله. معناتها من عام 96. من عام 95. من عام 95 ما تظهرش. مش ما تظهرش، اما هذاك هو باهي وقته. باهي. قداش عندك في المجال نتاع اليوتيوب، انستغرام، ال social media بصفة عامة؟ اليوتيوب حياتنا كل فيه، اما مش باش اليوتيوب نتاعنا من الاول. انا وياسين كنا هكا في كل الافلام هذوكم وكل، وبعد عملنا chaîne يوتيوب نتاعنا اسمها تي عليه. هاك احمد يعرفها تي عليه، حتى انا ظهري نعرفها تي عليه. تي عليه يا حسرة والله. ديما نعمل فيديوهات مع بعضنا وكل شيء، وبعد كده شوية هذه اول ما بديت هذيك بدينا c'est bon. جات اول فكرة عملته اول chaîne اسمها تي عليه. اسمها تي عليه. ايش كيفاش جات فكرة تي عليه؟ انا وياسين بنكين قلنا شنو الفكرة نتاع اسم chaîne، اسم chaîne هكا بتاع انسان كي يقول كاسمع جندوم جماعة تي عليه ولا شنو هو واحد يفد كي يقول حاجة، قلنا يا اخي جات تي عليه وكهو. تي عليه. تي عليه. concept الفيديوهات كنتوا تهبطوا فيهم كيفاش؟ كانوا هكا نحكيو قدام الكاميرا ولا نعملوا سكتشوات. OK، تحب نحلوا سكتش قديم مثلا؟ تراه خلينا نختار فازة. هاي طول ما تسنن. والله شوف الدنيا ال références والله لا تراه راك يا حسرة صاحبي، يا حسرة. باهي شنو هذا casting؟ يا لحظة هذا نجيبوا السبين هنا هيد. باهي هيد ساي. لحظة استنى نختار هذيك هي سبين، نجيبوا سبين ضحك على الاخر فهمت. تراه حتى هنا يوريني كيفاش سهلة عاد ما تعلم. حتى هنا من غاديك صغرنا ال cam من غاديك تراه حلنا هزنا الواحد. خلينا نبدا نقرا والله. باهي هاي ترى ياسين تفاليد يا اللي قاعد نوري فيه ها ولا ليه؟ لحظة تي عليه. طيب معناتها كان ما فاليداش ياسين وقال ليه ما توريش، انت مش في بالك اللي تو ما همش يدخلون يتفرجوا فيه الفيديو. تي تو سيب. تقولي شيء. تتكلم bro. ايه ايه هاوك هاي بيف كبرنا. لحظة déjà بنتفرجوا حتى قل جهوية اقوى. نزيد نحط جهوية. هاي نحكي معايا حد شيء. كبر هنا ترى. باهي هذه على جهويات. département racisme. هي قالت لكم بحذايا شيء قلت توا شتيه تراه كل قا يا حباني يا ما عادش فاهم حتى شيء، يعني ما فهمتش علاش قاعد. هذاك اللي كان عنده شعر. والله لا فهمت لين خسرت الوقت لين stop. الحكاية نتاع جهويات هذه نحب تتنحى بصفة نهائية. déjà واحدين في ال département تاع العقلية بالنفاق نتاع الشعب، ما تزيدوش عليا انتوما. اسمع شوف تاني ما عندي مشكلة مع حتى حد راوين كانوا مع يجيو مسخونا بحوراتنا ومن بعد يروحوا. تحكي علي انا ما نجوش على البحر بابا، نجو على الشراب والنظام. صح النظام. نظام السعدي مستويات. والله وترتوا لي اعصابي بالحس والدبك نتاعكم. حكاية فارغة راه لازم بالرسمي جاي كان بوكوس باش خدمة توانسة اخرين باش نجموا نعيشوا ونتعايشوا مرضنا على الخراج يحكي هكا هو. بلدي يا بابا بلدي تحبني كيفكم. اوه شليكني لوكي وتبدا ترقص وتعمل في الحس. لا عيب والله عيب، كلنا وخير حد لا يقول لي شكون خير من شكون. والله يعطيك الصحة هكاك نريضوا جو وكل واحد يربح طويل. يربح ايوا هيك لين بنت فريخه نهار كامل تعمل في الخير مع العبيد ولا بنت كمون هيك قتلوا مسكتوا عاد. هاني نحسب في حسنات ان شاء الله نخلط عليهم. لا مش بالرسمي نحسب، juste نخمم بيني وبين روحي. شوفوا يا جماعة كل واحد يختار جهة يحكي عليها، يقول علاش ما تعجبوش ويقول حويجه باهيه عليها، متفاهمين؟ مريقل يا غالي juste بالله نقص شوية في الضوء مش على حاجة. تبذر المفيدة. هذه سمحة. هي تبذر المفيدة. تبذر المفيدة. هي في الضوء مش على حاجة. تبذر المفيدة. هذه سمحة. ارتفاع une bassesse insoutenable. هيا الصحبوب خلينا نبدو بجماعتين، الاول بالاول عندكم برشا فسيد. EA Sports برشا فسيد. بناويتكم ما يصلحوش يقروا في العاصمة، ما عندكمش الرجالة. l'Étoile ما تكورش مليح. شنو l'Étoile ما تكورش مليح؟ ما دخلوا حاجة خايبة الكل سيكل. معناتها هذيك اكثر partie قلقتك. و voilà الكورة ديما عامله الخنان بينات العباد ومفرقه توانسة بينات بعضها، وانت اللي تحكي على سواحليه عاشرتهم تعرفهم. ما مغنيات الكورة الكل يقولوا كاك. وزيد يخطط فدليك عاشرتهم وعرفت الرجالة وبناوي تلصل وزيد كل عام صيف حذاهم. يا اخي احنا وين عنا نمشوا؟ اما هم كل نهار نهارين هم يقولوا علينا جبارة وجايين من ورا البلايك. هي ما نقصدوش عليكم انتم الكل، ماك تعرفني يعني كل صيف تجيو بحذانا ومرحبا بيكم. هو نعرف زيد اللي من غير الفلاحة نتاعكم والسياحة البلاد تبرك وبرجوليه يعطيكم الصح. اي مادام الجورات والامور تريقلت انا ماشي بقضيه صغيرة. عاش ولدي اش تعمل انت هوني؟ كمل مليكتك رزينه. رزينه قصرينيه. قل مليكتك رزينه قل رزينه قصرينيه. تحكي معانا يا شفيقه؟ هي العاصمة الثانية. كتان هاي حبه من حب وكره من كره. حاسين حط لكم تونس العاصمة على قلوبكم. بالله خلينا انت ولا انا je pense. شو كنا باش نعملوا؟ حتى شيء، ها باش نكبر لك انا هذايا. هيا اقعد جوادي لازم يقطع، ما لازموش يطول برشا الاولاد. ترى شكون عنده اي سؤال لجواد؟ هيا اقعد زيد. تحب عجبتك الجو؟ برسم غدوه فيفا برك. وين ماشي باهي؟ شنو وين ماشي؟ يزي عزيز. امي تتفرج في ال live راهو. وين ماشي؟ يزي عزيز تمام. باهي خد. والله العظيم انت طفل راك فسدته يا سعيد والله خدي فسدته يا عندهم قداش صحاب؟ عندهم قداش صحاب؟ عندهم vacances ها 8 سنين برشا 8 سنين ها 2005 انت سعيد. yes ترى رفيق جاي او جاي رفيق مريقل السيد مربوط عنده شوية ارتباطات خويا باش يمشي يصح تو contrat مع الجماعة باش ينجم يشارك في باش يحل piscine باسمه. بالحق باش يعملوا له piscine باسمه. اسمعني juste تحكي لي على حاجة واحدة. شنو شعورك؟ اي صحيح في الثانية هذيك كي خرجت من ال piscine برجولك خرجت وقلت ما ولا مازال على الثانية. شنو شعورك كي خرجت من ال piscine تاعك؟ كي خرجت عملت تلقى روحك الاول. بالرسمي يا اخي تعرف روحك الاول. اي شوف كيفاش تشوف؟ شوف déjà surtout كي خارج برشا كيك يعني بعيد تشوف تعرف روحك الاول. juste انا من 350 ولا 400 نحب ال course توفى c'est bon يزي بديت نحب ال course توفى يزي يعني خاطر c'est bon خرجت عليهم نحب ال course توفى. وانت تعوم شنو تخمم؟ قاعد تحكي مع روحك. هيا كمل هيا يمشي قريب توفى ونبدا نحسب ساعات وهذاك اش يمشي يعمل وهذاك اش يمشي يعمل. تغزر الاخرين اللي على اليمين وعلى اليسار تشوف فيهم كي تتنفس déjà تشوف يعني ال partie اللي على اليمين الكل تعمل فيها ترجع تتنفس تشوف على ال partie اللي على اليمين الكل ما غاديك. اما est-ce que conseillé ولا تضيع ال concentration كي تكون هكاك؟ ديري concentré حاجة بيك تشوف عبد ولا يبدا واحد بعيد برشا ما تنجمش تراه، اما اللي بجنبك ال couloir اللي بجنبك الرزوز اللي بجنبك واللي بجنبهم تنجم تراه. هما اللي بجنبك هما جاوا الثانيين ثلاثة. شنو احساسك كي قمت تلقى روحك الاول؟ فرحت ومحضر ال trend bro معناتها في بالو من البارح مشي معناتها كان في بالو قبل بثلاثة جماعات في بالو معناتها انه يطير بيهم هذيك القوة. راه قال لي عندي ثلاثة جماعات وهذه ماشي باش نربح ما فيهوش كلام. شنو احساسك وانت ما تخافش ما تطيحش خويا وكان تحت راهي كليب عالمية ان شاء الله ما تطيحش. شنو احساسك وانت ماخذ وسام اللي normalement انا خلينا نلبس خلينا نعيش اللحظة عايش اللحظة. ليه هو déjà قال لي عايش قول لي هداهولي هديه يا ودي هداهولي باش تحكي الراجل قال لي والله ما صار. شنو احساسك بالرسمي؟ شنو احساسك سيادة رئيس الدولة يعطيك صحيح اعلى وسام رياضي اللي ما عنده منه حتى رياضي؟ والله يا سامي لو ما فهمتش شنو الحقيقة كما قالوا لي اللي هي ذيك حاجة باهيه ياسر او déjà انك تقابله بركة حاجة باهيه حاجة سيد الرئيس ورس النبي محمد نحبك سيد الرئيس. ما نجمش يعني انا ما نجمش نشد روحي. انا كان نقابله سيد الرئيس نبصه من راسه اول حاجة هذاك قدر ما نجمش. انا حبيت نعمل بودكاست مرة قلت نحب نعمل بودكاست. انت شكون؟ هو رئيس مرة قلت في راديو عملوها في فرنسا في برشا يعملوا والله تنجم تضرب خاطر تحب لازمك تسال اسئلة اخرين مش اسئلة حاجاتي دايف رحمه بوك ها باش يمشي تو اما بالرسمي كان بالرسمي احسبني انا الرئيس واسال. انا نحب نسال اسئلة نتاع شنو الافلام اللي تفرج فيهم. شنو الافلام اللي تفرج فيهم يا اخي باش نسال حاجة تعرفها العباد حاجة تحب تعرفها الناس معناتها تقول شنو ال background نتاع الانسان هذاك فهمت مش شنو قريت شنو الناس كل في بالهم بهم الحاجات هذوما. تحكي بالرد وانت في بالك العباد نحكي بالرسمي. لا انت في بالك العباد تحب تعرف السيد الرئيس شنو يتفرج معناتها في الافلام. انت ما شو معناتها الاسئلة نتاع شنو تعمل في البلاد شنو تعمل في كل شيء لا ديما يتسالوا كل يوم. لا ولا مثلا انا نسال اسئلة اخرين مثلا يا اخي يصيروا فازات هكا تبدا معناتها في القصار وكل شيء وتصير ساعات مرات urgence تكون في الليل كما في الافلام. نحب نسال حاجات هكا كيما الحاجات تشوفهم في الافلام صحاح. تصير حاجة تضحك مثلا في حياتك يصيروا فازات انهم بينات بعضكم في الخدمة تصير حاجة تاع واحد يجي المخر ولا نحب نسال حاجة فهمت. والله العظيم الطفل هذا قسما كي يركز ويدخل في ال détail نتاع ال détail نتاع ال détail يخرج حاجة مش normal. برشا قلوب باحمد الجوادي يا خويا ما طولتش بحذان ميسير برا وقتاش غدوه course ال piscine انا نهار الحد في الليل مسافر. غدوه تجي بحذانا وين مسافر؟ كلمة نمشي في très bien انا مسافر حب طالع بعد ودتي بالعب هو رسمي. وين ماشي؟ زغوان. OK. برشا قلوب لاحمد جوادي خويا، مازلت بحذايا، مازلنا عندنا فرحت برشا شفتك. هاي غدوه.